مرحبا في حفل شيخ من مشاهير الشكالة خالد الثعلي فخرنا من طويق يا المحاني يا ضيوف أنتم هل المعروف وأصحاب الجمالة يا طليقين الوجيه ويا مطليق اليماني ألف ألف مبروك يا أبو درر مبروك ما سويتوا يا أبو أبو علي وبيض الله وجيهكم على هذا الحفل المجمل والليلة نحتفل بزواجك الشيخ علي بن خالد وبكرة إن شاء الله نحتفل بفوز غصابات في المزاينة في الصياهد إن شاء الله يا نجمة الصبح كم باقي الوقت الشروق للشاعر اللي حذف عراسه عمامته وأنا اللي أراقت أفكاري يهجوسي تروق ماني مثل منعك ملقاف وعامته سريت مسراك وتعبت اللحن والطروق لعيون شيخ الرفع بالمرج لها هامته رمز الفخر خالد الثعلي ومروس روق شيخ نيروم المعالي والعلى رامته مكمل حقوق الرجال مكملين الحقوق طالت يمينه بفعله ورفعت قامته والسمعة اللي تنومس ما تجيها الطقوق وابو علي سمعته تكرم عن الشامته دايم ونظرة عيونه معها للطيب فوق والمتن ينقل حمول الوقت مضامته يا شيخ ما فيك عند درب المشاكيل عوق لبست ثوب من علوم الفخر خامته الجمت بالطيب والطاله وساع الحلوق عيونهم شاخصه وحلوقهم صامته واللي بعدها الشعري فالمناشي يبروق وعيني جذبها الحياه والليل ما نامته يا ابو درر فيك عنجيلك نشوف الفروق اسمك فخر للعمود وكل وسامته فوق الثريا رفعت اسمك بفعل يشوق والشك والريب ما تدخل بدوامته حركت دمك ودمك حي وسط العروق وتدحم بجنب ما تقدر فيه دحامته يا صقر يلي على الطالة تتلى السبوق واللي بنى المجد ما هو مثل هدامته جملت نبى الخيار معربات العموق وسميتهن باسم من الأبطال ملامته اسم تفخر بها العضيان في كل سوق من هيبتك كل خصم قامت قيامته وضحن تنومس وتجذب بالنظر كل ذوق لعيونهن تحذف المليون بصمامته مبروك من قلب صادق بلسان الصدوق في ختامة القاف لو ما ودي ختامته سلامتك.